اخوان السلام عليكم. اليوم غادي نوريكم كيفاش تصاوبوا كيد بحال هذا افيك ان سيبور اسكاموطابل. تيطوي الباندا على جوج، تسقط بيكوز تي اسومبلي مع باندا. بغينا يكون ريغلاج دو توت لي بوسيبيليتي ممكن، يعني تزيد القدام تزيد اللور ادروات اغوش، يعني يكون مانيابل وسهل او ميم طون سهل. بما ان الباندا عندنا عريضه 6 سنتيم، غادي تخرج لنا هنا 3 ديال السنتيم وغتاسومبلا مع توب. اليوم غادي نوريكم الطريقه كيفاش تصاوبوا هذا الكيد هذا والبياس اللي خاصكم باش تصايبوه. باش نصاوبوا هذا الكيد هذا خاصنا هاد لي بياس هادو، خاصنا سبيرال لابوند، وخاصنا بليور اللي غادي يبلي لنا الباندا اللي هو الكيد هو هذا. لي ميزور ديالو كلهم هما هنا، من بعد غنوريهم لكم. هاد لا بياس هادي سي لونطري ديال الكيد، الدخله ديال الكيد. هادي السيبورا اللي كتجمع مع السيبورا اسكاموطابل ديال البيكوز، كتمونطا بديفيس. عاد غادي نموديفيو فيها باش نقعدو الكيد من اللور للقدام. من بعد هادشي غادي نجيو ليه. بالنسبه لي ميزور، الناس اللي تيدققوا على لي ميزور وتيقولوا لي ميزور، ها لي ميزور. الكيد هو هذا، لي ميزور ديالو هما كلهم كاينين. عندنا من هنا لهنايا، عندنا هنايا 10، وعندنا لو ريست هنا اللي بقى لنا 15. واش عندنا 25 هنايا، من هنا لهنايا 25 10 15. وعندنا 80 في الطول ديال الكيد، وعندنا 60 في لونطري ديال الكيد، يعني 30. لونطري ديالو هي هادي، لا بياس لونطري هي هادي. وعندنا لو سيبور هو هذا اللي وريناكم، هو هذا لي ميزور ديالو. من بعد كتبليه وكتفرقوا على جوج باش تخدموا عليه. هادشي اللي كاين في هاد الكيد هذا اللي خاصني. دابا غادي ندوزو للبلياج. اول حاجه غنبداو بها غنبليو لي فلون ديال الكيد، هاد الفلون وهاد الفلون هذا على هاد لي طري هادو. دونك البليه الاولى البليه الثانيه. وغنكمل لي بلي ديالي. بريمير بلياج، وعاد غندوز للدوزيام بلياج. ضروري خصني نعمر الكيد ديالي. الغلط ديال هاد الكاغيط سا ديبون على التوب اللي عندي. كناخد ليبيسور ديال التوب تقريبا اللي عندي. الا كان الغلط كنغلضو، الا كان رقيق كنرقو. كنسيري البابي ديالي وكنزير عليه شويه من القدام. من بعد غنبليي الوسط، ولكن قبل ما نبليي الوسط كنوقف هاد لو بور هذا
باش البلياج كيمشي لي غير لقدام، وكنبلي كنبداير باليد ديالي. دابا انا بليي لو غيد، وصلنا لي بوين، جمعنا لو بوين، لي بوين ديالنا الريوس ديالنا ديال البي. دونك من بعد غادي نحيدو لو بابي، خصنا نسوديو هاد البليصه هادي باش يبقى مجموع لينا. نحيدو لو بابي وعاد نكملو البلياج ديال لونطري ديال الكيد باش يجينا الكيد بحال هكا. دونك غادي نطويو هادي لتحت وغنفيرميو هنايا على 3 سنتيمتر، لان البيض الباندا عندنا فيها 6 سنتيمتر، في لاصورتي خصها تكون عندنا 3 سنتيمتر، يعني هنايا خصنا تكون عندنا 3 سنتيمتر. دونك دابا غادي نسوديو هاد البليصه هادي وغادي نرجعو نكملو. من بعد سودينا هاد لابياس هادي، طوينا هادي على هاد لوبور هذا، وغادي نكملو لها الطويه، وغنحاولو ما امكن تكون عندنا 3 سنتيمتر هنايا باش الباندا ما تبقاش تلعب. غادي نعبروها ونشوفو واش عندنا 3 سنتيمتر. سنتيمتر مزيانه. دونك غادي نكمل دابا البلياج ديالي باش نسدها، باش نكملو البلياج بليو هادي باش نسدو لا فيرميتور ديالنا على 3 سنتيمتر. بحال هادشي راه سون دي شوز فاسيل، يعني فيرميو لو كيد ديالنا سدوه. هاد لا فيرميتور هادي درنا لها واحد الحاشيه هنايا اللي غادي طيح في وسط الكيد هنايا باش تبقى مكاليه لنا البالطا لداخل ديال الكيد، ودورنا يعني داير، يعني يجي داير باش منين ديرو بحال هكا الباندا غتجي ادروات وغادي تدور. دونك غادي نسوديو هنايا في هاد لابلاص هادي. غادي نعاود لا ميم شوز. نسوديو السلك ديالنا. الكيد ها هو وجدناه فينيناه، سقنا السبيرال ديالنا. دونك غادي نجربو الباندا ديالنا. هاكي غدوز لابوند. دونك دابا شنو اللي بقالنا لو سيبور. كيما قلت لك اختارينا هاد السيبور اسكاموطابل، وغادي نديرو ليه هاد السيبور هذا اللي تيمشي ويجي للقدام، كيعطينا لا بوسيبيليتي باش نزيدوه او نبعدوه اللور. وغادي نسوديو معاه الكيد، يعني الكيد خصو يجي باغ اكزومبل بحال هكا. دونك دابا غنموديفي شويه في هاد السيبوره هادي باش نسوديه فيها. دونك خصني واحد الطريفه هو زايد عندي هنايا. اول حاجه خصني نحيدو، بعد ما نيطوينا الكيد ركبناه في سيبور اسكاموطابل. غنسقف الماكينه بحال هكا. الكيد يمكن له اسكاموطا
ويرجع. بالنسبة للبيكوز ولا بوند ها هي، الكيد هو هذا، يدوز تحت منو توب، يعني غادي يكون راكب في البيكوز بحال هكا، كيتخيط بحال هكا. ملي كتقلبو كيكون مخيط مع هذا بورابور. ملي كتقلبو كدير لاسير بيكاج، تيجي بحال هكا.